عاشرا الخمر. اختلف العلماء في حكم نجاسة الخمر، فبعضهم يرى نجاستها وبعضهم يرى طهارتها، وهو الراجح من حيث الدليل، إذ الأصل طهارة الأشياء حتى يأتي دليل يدل على نجاستها. وأما القول بنجاستها لكونها محرمة فلا ينهض دليلا، لأنه ليس كل محرم نجسا. وأما ما استدل به القائلون بالنجاسة بقوله تعالى إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان، فليس فيه دليل على النجاسة، لأن المقصود بقوله تعالى رجس هنا هو الرجس المعنوي وليس الحسي. ومما يدل على ذلك أن الأنصاب والميسر والأزلام المذكورة في الآية لا توصف بالرجس الحسي، وحيث إن الخمر قد عطفت عليها في الحكم فإنها تأخذ نفس الحكم بأن النجاسة معنوية وليست حسية. وهذا ما ذهب إليه الليث بن سعد وربيعة الرأي والمزني صاحب الشافعي، وأيده الشيخ الألباني في تمام المنة، ورجحه كذلك الشيخ ابن عثيمين في الشرح الممتع. وإناء الخمر إذا أريق ما به من الخمر وغسل بأي شيء يزيل الخمر حتى ذهب أثر الخمر جاز الانتفاع به. لكن إذا كانت زجاجات خاصة تعرف بأنها زجاجات خمور فالأولى تركها حتى لو غسلت، لا لكونها نجسة ولكن دفعا للتهمة وسوء الظن بمن يستعملها. صفحة رقم 38. ملحوظة: القيء والقلس هامش رقم 1 هو ماء أصفر يخرج من الفم عند امتلاء البطن. والمخاط والبصاق لا دليل على نجاستها، والصحيح أنها طاهرة كما أنها لا تنقض الوضوء. المسألة الثالثة في تطهير النجاسات: 1. تطهير دم الحيض. عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما قالت: جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: إحدانا يصيب ثوبها من دم الحيضة، كيف تصنع؟ فقال: تحته ثم تقرصه بالماء ثم تنضحه ثم تصلي فيه. متفق عليه. هامش رقم 2 البخاري 227، مسلم 291، والترمذي 138، والنسائي 1/52، وابن ماجه 629. ومعنى الحت الحك، والمقصود إزالة عين الدم بأن تدلك موضع الدم، والمقصود بالنضح الغسل، كما ورد في رواية أخرى عند ابن خزيمة وابن حبان بإسناد صحيح من حديث أم قيس بنت محصن، وفيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: حكيه بضلع واغسليه. هامش رقم 3 حسن. رواه ابن خزيمة 277، وابن حبان 1395، ورواه أبو داود 363، والنسائي 1/154. وقال الحافظ في الفتح 1/334 إسناده حسن. والضلع عود ونحوه. ملحوظة: بقاء أثر النجاسة بعد إزالة عينه لا يضر، خصوصا إذا تعسرت إزالته، لقوله صلى الله عليه وسلم: يكفيك الماء ولا يضرك أثره. هامش رقم 4 صحيح. رواه أبو داود 365، وأحمد 2/364. ثانيا أو رقم 2 تطهير الإناء من ولوغ الكلب. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: طهور إناء أحدكم إذا ولغ فيه الكلب أن يغسله 7 مرات أولاهن بالتراب. هامش رقم 5 مسلم 279، أبو داود 71، الترمذي 91، النسائي 1/100،
377. رواه البخاري 172، وابن ماجه 364 نحوه، صفحة رقم 39. دل هذا الحديث على نجاسة لعاب الكلب، وأنه ينجس الإناء إذا ولغ فيه. ومعنى الولوغ أن يدخل لسانه في الإناء ويحركه سواء شرب أو لم يشرب. ولتطهير الإناء من ولوغ الكلب بعد إراقة الماء الذي ولغ فيه أن يغسله 7 مرات، على أن يحمل في أول غسلة يجعل في أول غسلة تراب. تنبيه: الحديث ورد في ولوغ الكلب فقط، فلا يدل هذا الحديث على نجاسة بقية أجزائه على الصحيح. قال ابن تيمية رحمه الله: والأظهر أن شعر الكلب طاهر، لأنه لم يثبت فيه دليل شرعي. هامش رقم 1، مختصر الفتاوى المصرية، صفحة 20. 3. تطهير النعل إذا أصابته نجاسة. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا وطئ أحدكم بنعله الأذى فإن التراب له طهور. هامش رقم 2، صحيح. أبو داود 385، وصححه الشيخ الألباني في مشكاة المصابيح 503. وعن أبي سعيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء أحدكم المسجد فليقلب عليه ولينظر فيها، فإن رأى خبثا فليمسحه بالأرض ثم ليصلي فيه. هامش رقم 3، رواه أبو داود 650، وأحمد 3/92، وانظر صحيح الجامع 461. دلت هذه الأحاديث على أن النعل أو الخف المتنجس يكفي في تطهيره أن يدلك بالأرض حتى يذهب أثر هذه النجاسة. 4. تطهير ذيل المرأة إذا أصابته نجاسة. الواجب على المرأة أن تطيل ثوبها حتى لا تتكشف ولا يظهر منها شيء، ولكن قد يعلق بذيل ثوبها نجاسة. إن هي مرت عليه فماذا تفعل؟ روى أحمد وأبو داود أن امرأة قالت لأم سلمة رضي الله عنها: إني أطيل ذيلي وأمشي في المكان القذر، صفحة رقم 40. فقالت لها: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يطهره ما بعده. هامش رقم 1، صحيح. رواه أبو داود 383، والترمذي 143، وابن ماجه 531. وعلى هذا فيكفيها مشيها في المكان الطاهر فتطهره الأرض. 5. تطهير الأرض. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قام أعرابي فبال في المسجد، فقام إليه الناس ليقعوا به، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: دعوه وأريقوا على بوله سجلا من ماء أو ذنوبا من ماء، فإنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. هامش رقم 2، البخاري 220 و6128، وأبو داود 380، والترمذي 147، والنسائي 3/14. في هذا الحديث دليل على أن الأرض إذا أصابتها نجاسة فإنها تطهر بصب الماء عليها. وقد وردت آثار أن الأرض تطهر أيضا بالجفاف، فعن أبي قلابة قال: إذا جفت الأرض فقد زكت. هامش رقم 3، رواه ابن أبي شيبة 1/59. وثبت هذا أيضا عن ابن الحنفية والحسن البصري. هامش رقم 4، المصدر السابق. هذا إذا كانت النجاسة مائعة أي سائلة. أما إذا كان لها جرم وأثر أي جامدة فلا تظهر أو فلا تطهر إلا بزوال عينها
أو استحالتها إلى شيء آخر. 6. تطهير الأطعمة الجامدة إذا وقعت فيها نجاسة. عن ابن عباس رضي الله عنهما عن ميمونة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن فأرة سقطت في سمن فقال: ألقوها وما حولها فاطرحوه وكلوا سمنكم. هامش رقم 5 البخاري 235، أبو داود 3841، والترمذي 1798، والنسائي 7/178. وقد فرق جمهور العلماء بين السمن إن كان جامدا وإن كان مائعا، فرأوا أنه إن كان جامدا ألقيت النجاسة وما حولها والباقي يكون على أصل الطهارة، وأما إن كان مائعا فذهب البعض إلى الحكم بنجاسته كله، وذهب آخرون إلى أنه لا ينجس إلا بالتغير. صفحة 41. وهو مذهب ابن عباس وابن مسعود وغيرهما، وهذا هو الراجح، وهو مذهب الزهري والبخاري، ورجحه ابن تيمية والله أعلم. وأما إذا وقعت الفأرة في السمن وخرجت حية ولم تمت فالسمن طاهر سواء كان جامدا أو مائعا. تنبيهات: 1. تقدم في المسألة السابقة تطهير بول الغلام وتطهير جلود الميتة وتطهير المذي فراجعه. هامش رقم 1 انظر صفحة 38. 2. الآنية المصقولة كالمرآة والسكين والزجاج ونحوها يكفي في طهارتها المسح الذي يزيل أثر النجاسة. 3. إذا مات حيوان في بئر ونحوه فإن كان الماء لم يتغير فهو طاهر، وأما إن تغير فإنه ينزح منه من الماء حتى يطيب. هامش رقم 2 انظر مجموع الفتاوى 21/38. المسألة الرابعة: هل يتعين الماء في إزالة النجاسة أو يجوز بالماء وغيره؟ تقدم في المسألة السابقة طرق تطهير بعض النجاسات، ولكن السؤال هو: هل يجب أن تزال النجاسة بالماء أم يجوز بأي شيء آخر يزيل النجاسة؟ ذهب الجمهور إلى تعين الماء في إزالة النجاسة، وذهب أبو حنيفة وأبو يوسف إلى جواز التطهير بكل مائع طاهر. قال الشوكاني رحمه الله: والحق أن الماء أصل في التطهير لوصفه بذلك كتابا وسنة وصفا مطلقا غير مقيد، لكن القول بتعينه وعدم إجزاء غيره يرده حديث مسح النعل. هامش رقم 3 يشير إلى حديث أبي سعيد وأبي هريرة المتقدم في تطهير النعل، صفحة 39. ولم يأتي دليل يقضي بحصر التطهير في الماء، ومجرد الأمر به في بعض النجاسات لا يستلزم الأمر به مطلقا. صفحة رقم 42. وغايته تعينه في ذلك المنصوص. هامش رقم 1 نيل الأوطار 1/48. وعلى هذا فيجوز إزالة النجاسة بالصابون والخل وغير ذلك من المزيلات الحديثة. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: والصحيح أن النجاسة تزال بغير الماء، لكن لا يجوز استعمال الأطعمة والأشربة في إزالتها بغير حاجة، لما في ذلك من فساد الأموال، كما لا يجوز الاستنجاء بها. هامش رقم 2 الفتاوى المصرية صفحة 19. قلت: وأما الطهارة من الحدث فإنه يتعين فيه الماء أو التراب عند فقد الماء أو عند عدم القدرة على استعماله. المسألة الخامسة: حكم النجاسة إذا استحالت إلى شيء آخر. قال ابن حزم رحمه الله: وإذا أحرقت العذرة أو الميتة
أو تغيرت فصارت رمادا أو ترابا فكل ذلك طاهر. هامش رقم 3 المحلى 1/166. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: والأظهر طهارة النجاسة بالاستحالة، وهو مذهب أبي حنيفة وأحد القولين في مذهب أحمد ومالك. هامش رقم 4 الفتاوى المصرية صفحة 19. صفحة رقم 43 ملاحظات متعلقة بباب النجاسات. 1. إذا أكلت الهرة نجاسة ثم شربت من ماء يسير بعد أن غابت فالماء طاهر، وإن شربت مباشرة بعد أكلها للنجاسة ففيه وجهان في تنجيس الماء، والأصح في ذلك أنه لا يحكم بتنجيسه إلا بالتغير كما تقدم. 2. إذا أصاب الثوب أو البدن نجاسة فالمقصود إزالة النجاسة من المكان الذي أصابته، ولا يقصد بذلك غسل الثوب كله كما يظنه بعض العامة. 3. قال ابن تيمية رحمه الله: والاحتياط بمجرد الشك في أمور المياه ليس مستحبا ولا مشروعا، بل المستحب بناء الأمر على الاستصحاب. هامش رقم 1 الفتاوى المصرية صفحة 16. قلت: وعلى ذلك لا يسأل عن طهارة الماء إذا أصابه، بل يحمله على الأصل وهو الطهارة. قال شيخ الإسلام رحمه الله: وإذا شك في روثة هل هي نجسة أم طاهرة ففيها قولان، بناء على أن الأصل في الروث النجاسة أم الأصل في الأعيان الطهارة، وهذا الأخير أصح. هامش رقم 2 الفتاوى المصرية صفحة 17. 4. فأرة المسك، وهو الذي يؤخذ من الغزال، طاهرة عند جماهير العلماء، وليس ذلك من قبيل ما يقطع من البهيمة وهي حية، بل هو بمنزلة البيض والولد واللبن والصوف، والله أعلم. أفاده شيخ الإسلام ابن تيمية. هامش رقم 3 الفتاوى المصرية صفحة 17. 5. إذا صلى بالنجاسة جاهلا أو ناسيا فلا إعادة عليه، وإن تذكر أثناء الصلاة أو علم بها وجب إزالتها، وذلك لما رواه أبو داود وأحمد بإسناد صحيح عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بأصحابه إذ خلع عليه فوضعهما عن يساره، فلما رأى ذلك القوم ألقوا نعالهم، فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاته قال: صفحة 44: ما حملكم على إلقائكم نعالكم؟ قالوا: رأيناك ألقيت نعليك فألقينا نعالنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن جبريل أتاني فأخبرني أن فيهما قذرا. الحديث. هامش رقم 1 صحيح، رواه أبو داود 650 وأحمد 3/92. 6. لا يجوز التداوي بالنجاسات ولا بشيء حرمه الله عز وجل، لما ثبت من قوله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى لم يجعل شفاء أمتي فيما حرم عليهم. هامش رقم 2 صحيح، رواه الحاكم 4/218 والبيهقي 10/5 بإسناد صحيح موقوفا على ابن مسعود، وله حكم الرفع، وله شاهد مرفوع من حديث أم سلمة، رواه أحمد في الأشربة 159 والبيهقي 10/5، ورجاله رجال الصحيح عدا حسان بن مخارق لم يوثقه غير ابن حبان، لكنه يتقوى بالرواية السابقة.